Bonjour الدراري ديالنا، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي يكون غير صغير قصير بلا ما نطولوا عليكم، وتوحشكم صراحة شحال ما عملت شي فيديو مع bon بلا ما نشرح لكم علاش وكيفاش وفي كنت وهذا الشيء هذا كامل. ما خصنيش نقولوا parce que ماشي ما خصنيش نقولوا الشغل، مشاغل الحياة الزوجية كيف ما كتعرفوا. ما علينا، الموضوع اليوم اللي غنهضروا عليه هو على الفيزا اللي كنشوف اي واحد كيدخل عليا الفيزا ترفضت لي. علاش ترفضت لي؟ ال motif 8 او ال motif 3 او ال motif 1، يعني لاسباب بزاف ديال الاسباب حتى شي واحد ما كيعرفو. كاين الناس اللي شحال هادي خدات فيزا وبغات دفعات يعني بال dossier، دائما ال dossier اللي كتدفع به الفيزا وكتخرج لا مرفوضة. يعني هادشي اللي رجعنا كنشوفو دابا، يعني بزاف يعني زادوا فيه صراحة الناس ديال قنصليات، زادوا فيه بزاف. اغلبية الناس اللي كنسمعهم في طنجه يعني اكثر من 10,000 واحد كيف ما قلت لكم دفع فيزا، النص كبير اللي كترفض له فيزا. يعني كيطلع القنصليه كيصيفطوا له message باللي الفيزا ديالك طلع، يعني هما كيصيفطوا لك message كيقولوا لك طلع شوف الفيزا ديالك واش خرجت ولا ما خرجتش. انت ملي كتطلع كتجبر ال passeport كتجبر فيه في وسط من واحد الورقة، ملي كتفتح ديك الورقة كتجبر فيزا مرفوضة. ديك الورقة يعني كتجبر من 1 حتى 11 ولا حتى 12، يعني بزاف ديال الاسباب، وهما كيعملوا لك X على السبب اللي رفضوا لك الفيزا. مثلا عندك ال dossier ماشي مكمول، مثلا ما تاقوش فيك، مثلا فلوس ناقصه، مثلا بزاف ديال الحاجات، فهمت؟ الفيزا رجعت كترفض بزاف بزاف بزاف. وهذا الشيء صراحة يعني حنا اللي كنعملوه لراسنا، يعني نتوما يعني اللي كترفضكم فيزا هادشي نتوما اللي كتعملوه لراسكم. يعني نتوما كتشوفوا واحد الناس يعني كلشي مشى دفع الفيزا، نتوما ماشي كاملين كتدفعوا الفيزا. صبروا ولا عملوا شي مظاهره ولا شي احتجاجات على هادشي هذا، parce que هادشي هذا بزاف زادوا فيه صراحة. يعني اكثر من كلشي كيرفضوا له، اللي كيطلع يجيب الفيزا ديالو كيرفضوا له. يعني كاين الناس كيف ما قلت لكم عندهم فيزا ورفضوا لهم، كاين اللي عندهم ال dossier مكمول كامل عنده 10 المليون في البنكه وعنده كلشي يعني قديم، يعني اللي كتجبرو قديم في الشركة شي 6 سنين 7 سنين وعنده la CNSS 6 سنين 7 سنين، يعني ما يقدرش يسمع في هاد 6 سنين ولا 7 سنين ديال la CNSS ويطلع من اوروبا، يعني يبقى متشرد هنا. يعني لهذا هادشي هذا خوتي خصكم نتوما يعني الناس يعني اللي طلبت الفيزا ولا اللي كتطلب فيزا توقفوا هادشي هذا. وحاجه اخرى يعني ال rendez-vous دابا واصل، يعني باش تبر ال rendez-vous باش تدفع الفيزا في اسبانيا وصل حتى شهر 11. يعني دابا بنادم باش يبغي يتبر، يعني مثلا خصو يطلع لاسبانيا ولا خصو يسافر لاوروبا، مثلا نهضروا على فيزا اسبانيا، بغى يدفع يطلع لاسبانيا عنده شي شغل ولا مشاغل باش يشبر ال rendez-vous باش يدفع ما كايناش. مثلا نقولوا حنايا من شهر 6 شهر 8 مثلا في الصيف وكذا، ولا الناس اللي عندهم مثلا يعني congé، يعني عندهم congé وبغاو يدوزو congé على برا، ما عندكم كيفاش تعملوا. يعني ال rendez-vous مشبرين كاملين حتى شهر 11، المهم من شهر 11 باقي ما فتحوش. يعني مشكل هادشي كامل كتعملوا نتوما راسكم، يعني نتوما كتزيدوا من قيمة بنادم ما عندوش قيمة. يعني من الاحسن يعني يتوقفوا اولا تعملوا شي احتجاجات، اولا الناس اللي عندها ال rendez-vous حتى هي ما تمشيش تدفع، حيت الاغلبية اللي غيدفعوا دابا فوق غادي تخرج لهم بالرفض، رفضا 100%. كيرفضوا بزاف اخوتي دابا، ما عرفناش علاش هادشي، يعني السياسة ديالهم ولا شي واحد يعني من هنا صارت لهم شي message كيقول لهم بلا ما تعطيو فيزا بنادم، عطيو فيزا للناس اللي عندهم الفلوس، يعني باش ضروري غادي يخرج من اوروبا ولا يجي اسبانيا غيخسر فلوسو ويرجع بحالو. يعني ماشي الناس اللي خدامه مثلا في ال câblage ولا خدام في شي شركة وغادي يمشي يدفع الفيزا، طبعا ما يعطوهالكش، خاص تكون جايب 10 سنين تما. يقدر يعطيوها لك في حاله الا عملتو مثلا احتجاجات وقفتوا يدكم، يعني الناس اللي عندها ال rendez-vous دابا ما تمشيش حتى ديك ال rendez-vous، تلغي ديك ال rendez-vous t'annuler وترجعوا يعني ولكن هادشي هذا خصكم تعملوه كاملين. كاين بنادم اللي غادي يوقف annuler ال rendez-vous ديالو ويجي واحد اخر مورا ظهرو يمشي يشبر ال rendez-vous ويمشي يدفع، وهادشي هذا اللي ما حملناش. يعني يا نكونوا يد وحده كاملين، يا تكونوا يد وحده ضد هادشي هذا، يعني ضد هاد الاستفزاز كنسميها انا، ولا يعني استحمار، يعني كيستحمروكم، يعني كيسرقوكم بالعلالي. تينا كتمشي كتبر، يعني تينا معزز مكرم، يعني عندك الخدمة ديالك في المغرب، واخا ماشي شي خدمة نقول مثلا غير câblage الناس جايبه 7 سنين 8 سنين ما يقدرش، ولا 10 سنين ما يقدرش يسمح في ديك الاعوام كاملة يعني ديال الخدمة ويطلع لاوروبا، يعني يبقى مسيب يعني قليل الا القليل. يعني بحال اللي كنقولوا مثلا جايب 3 سنين ولا 4 سنين اذا يقدر يسمح في ديك 3 سنين، حيت المغرب اصلا ما فيه ما يدار. شنو اخر يعني نعملوا يد وحده توقفوا هادشي هذا كامل. يعني ما اولا تعملوا شي احتجاجات قبل القنصليه. وكما قلت لكم الناس اللي ترددت لهم فيزا يعملوا ال ricorso، يعملوا ال recours، يعملوا استئناف باش ما يمشي لكمش ديك الفلوس اللي دفعتوها هباء منثورا، وتبقوا نتوما اللي خاسرين وهما اللي رابحين. Claro الفلوس كاملة كيديوها هما. يعني يا تعملوا شي احتجاجات او توقفوا يدكم مرة واحد عام كاع. يعني الناس اللي خدامه، انت خدام ونسى، يعني عمل واحد المقاطعة يعني X على هذا الشيء ديال الفيزا ولا ديال القنصليه ولا هادشي هذا، نوقفوا يدنا واحد شي حاجة حتى يحتاجوكم هما. دابا الناس هما هنايا كيحتاجوا الناس يخدموا عندهم هنايا في الفريسه وبزاف ديال الحاجات. كيف ما شفنا مؤخرا الاخ حسن هضر على واحد الموضوع، كانوا محتاجين بزاف ديال الناس باش يخدموا عندهم الفريسه هنا، يعني يخدموا عندهم هنايا في الفريس، وطلبوهم من ANAPEC. يعني طلبوا ANAPEC خصهم واحد مثلا واحد 10,000 الناس ولا ما عرفت شحال كان خصهم ديال الناس باش يخدموا هنا. يعني نتوما عملوا العز لراسكم، يعني تيجيو هما يطلبوكم وتمشيو تخدموا، يعني ماشي تمشيو غير يعني كاين اللي غادي يحرق الفيزا ولا يشبر الفيزا ويطلع من هنا غيبقى بلا خدمة. يعني كاينه يعني شتينا شبر الفرصة من جوج جهات، يعني تجي لهنا وتجيب الخدمة، وديك الساعة ملي تالي الخدمة ديالك وبغيتي تحرق الفيزا، يعني حرق ديك ال contrat وحرق ديك الفيزا اللي جيتي بها باش تخدم في فريسة ولا في اي حاجة، بغيتي ديك ساعاتك رجع للمغرب وعاود الفيزا، دفع الفيزا لراسك وطلع يعني السياحة ولا والو اللي بغيتي. اللي بغيت نقول لكم انا ال message ديالي اللي بغيت نوصل، قطعوا هادشي ديال الفيزا يعني اللي كيسرقوكم. يعني ماشي كنقول لكم يعني ما تدفعوش الفيزا، واحد الوقت واحد 8 شهور ولا عام ديال الله ضربوا على هادشي هذا كامل، خليوهم هما يعني هما يجيو يقول لكم ها الفيزا خلصوا غير الفلوس. دابا كتجبر الواحد مخلص ال rendez-vous ما عرف شحال، يعني ما عرف شحال كيتخلص دابا ال rendez-vous. يعني الوالدة ديالي دابا بغات تدفع، قلت لها بلا ما تدفع دابا حيت ال rendez-vous قالت لي شي واحد ب 60 الاورو، يعني 600 درهم غير باش تبر ال rendez-vous الواحد. دابا تخيل مثلا عائلة باغا تطلع غير congé ولا شنو غادي تسمع، تبر rendez-vous الليلة والولده والام ديالها وراجلها والزوج ديالها والزوجة ديالها وداكشي العائلة، يعني تخام بزاف. يعني الا عملنا غير 3 الناس يعني عطيك واحد 240 ديال الاورو، 180 ديال الاورو عفوا، 60 في 3 6 في 3 118، يعني 180 ديال الاورو. يعني علاش هادشي غير rendez-vous؟ عاد ملي غادي تمشي غادي يطلبوا لك واحد 1000 ولا 2000 ولا 1200 ديال الدرهم باش تخلص الفيزا ولا ما عرف شحال. لهذا ال message ديالي هو عملوا واحد المقاطعة، يعني بحال عملتوا مقاطعه على الحليب سنترال ونجحت صراحة. يعني اي حاجة بقاو تخدموا لها العقل المقاطعة. كما شفت انا في واحد ال groupe ديال داكشي ديال الفيزا في طنجه، ان شاء الله غادي نسيب هذا الفيديو هذا في ديك ال groupe هذا، ونتمنى من اي واحد يبارطاجي ويجي باش الفكرة توصلكم كاملين بكم، وتعملوا واحد المقاطعة على داك الشيء ديال الفيزا. خلي واحد غير 8 شهور ولا عام، يعني انت خدام يعني الفلوس اللي غادي تما يعني عيش بها تما ومحد الوالدين ديالك حتى تسمع يعني شي خبر باللي غادي يعني هذاك الشيء ديال الفيزا تسهل وداك الشيء، يعني عاد تمشي تدفع. يعني ما تبقاش دابا انت كتدفع. يعني الاغلبية اللي كنشوف كندخل لديك ال groupe كنشوف الاغلبية كترفض لهم وكيرفضوا لهم الفيزا. اللي كيطلع تما كيطلع ضحكان باش يشبر الفيزا، كيخرج من القنصليه حزنان وكاعي ومعصب حيت رفضوا له الفيزا. المهم هذا هو ال message ديالي، نتمنى يعجبكم فيديو، تبارطاجيو فيديو. هادشي اللي كاين، فيديو قصير صغير بلا ما نطول عليكم. تبارك الله عليكم والسلام عليكم.